أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منكوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم، جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهفيه الورى مصباح الظلم. جميل الشيم شفيع العمم صاحب جود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مرقبه والمعراج سفره. وسدرة المنتهى مقامه. وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده. سيد المرسلين والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين عنيس الغاربين رحمة للعالمين راحة العاشقين. مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين. سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسلتين في الدارين. صاحب قاب قوسين محبوب رب المشركين ورب المغربين. جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله. نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وعليه وأصحابه وسلموا تسليما. الله العظيم.